بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي من جديد. إن شاء الله اليوم هاخدكم في جولة جميلة جدا وممتعة في حديقة تعتبر هي حديقة وغابة بنفس الوقت. الناس بتيجي عندها تتمشى وتتسلى وتتمتع في المناظر الجميلة هنا. عشان هيك أنا جيت أخدكم في هذه الجولة وتتمتعوا معي إن شاء الله يا رب. أتمنى تنال إعجابكم ورضاكم. هذه هي المناظر الغابات. إن شاء الله تتمتعوا بالأصوات الطبيعة والمناظر الطبيعة الخلابة. هي قريبة من منازل، يعني المنازل اللي ساكنة هنا بتيجي عندها دائما تتمشى، بس أنا هي مش قريبة من منزلي، أنا بجيلها بالسيارة. مناظر جميلة. شايفين المناظر الطبيعية الجميلة هذه الحديقة. طبعا لسه احنا على صح دخلنا فصل ربيع، بس لسه الأشجار ما زال ما طلعت فيها الأوراق، وما زال عندنا الجو بارد يعني. هنا تفرق الطرق. حديقة كبيرة يعني ما صعب التجول فيها كلياتها مرة واحدة، كبيرة جدا. وإن شاء الله باخدكم جولات كثيرة مثل هذه الأنواع من الحدائق. هنا الحديقة يعني بارك. الناس عادة هنا تيجي تتمشى هذا تتنفس الهواء الجميل النقي وتعمل رياضة المشي. وإذا وصلت مثل حتى هذا الفيديو هذا الوقت، لا تنسوا وضع لايك واشتراك وتعليقات جميلة تشجعني أعملكم مثل هذه الجولات الجميلة. الحدائق هنا طبعا لها قوانين، ما ينفعش واحد يجي على الحديقة ويترك وراء يعني الأشياء، لازم ينظف وراه، ما يقطعش الأشجار، ما يحاول ما يلوثش الطبيعة، يتركها كما هي بمنظرها الطبيعي الجميل عشان كل الناس تتمتع معاه، ويرجع لما يرجع مرة تانية على الحديقة تكون نظيفة ونقية. هاي هناك الحديقة بتطل على البحر، فاحنا بنتمشى لحديث ما نوصل لكم على البحر. الخضرة بكل مكان. هاي بدأت رمال البحر تبين.
نظيف ونقي. البحر هناك بديتوا تشوفوه، وأصواته الجميلة الممتعة. أصوات الطيور. شايفين منظر البحر الجميل؟ من هناك احنا جينا، هاي الحديقة منظرها بتطل على البحر. أتمنى تنال إعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأترككم تتمتعوا بالمناظر. احنا هاي الحديقة نسيت اقولكم هي بتقع بين ولايتين، يعني انا هون بنيويورك، وديك اللي هناك اللي جاية بعد البحر ولاية اخرى اسمها نيو جيرسي. فلما توقف بعد النقطة هون بتشوفوا ولايتين، نيويورك ونيو جيرسي. طبعا لازم تقطعوا البحر، اما سباحة وتاخذوا قارب، بس هداك البحر هناك. طبعا هداك شايفين الشط الثاني، الشط الثاني هي نيو جيرسي، وهي الامواج البحر. ايش رايكم بالمناظر هذه الجميله؟ اتمنى توضعوا لي التعليقات في الجوله هذه اليوم.
أسعد الله أوقاتكم، وكل عام وأنتم بخير، وعاد عليكم بالصحة والسلامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، من أمان الترتير.